السلام الله عليكم حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وحوالكم ديما لاباس. شوفوا لهنا البنات، يعني ولا غير راح ضيفه لقيت روحي ندير في العشاء. درنا واحد les sandwichs، نعطيكم واحد الطريقة تستغناو على les sandwichs تاع برا، وتشوفوا انه السعر اللي رايحين نخسروه برا ما راناش رايحين نكونسوميو الربع تاعو في 8 تاع les tacos في الدار. نروحوا نديروا gratiné ونديروا des tacos thon ان شاء الله. بقاو معنا، ديرونا j'aime وديرونا commentaire وديرونا اشتراك بالنسبة لزاروا القناة اول مرة. اول حاجة نبدا لكم بها هي هاد la sauce البنينه، هذا pop cheese البنات بزاف بنينه، ويدير environ 25000 حتى ل 30000، ça dépend كل واحد كيفاش يبيعو. شديت هنايا 300 مليلتر تاع الماء، الحليب عفوا، تقدروا ديروها بالماء بصح je préfère bien نديروها بالحليب، تجي بنينه وتجي يعني خير من les sandwichs، تعطي واحد البنه واحد في les sandwichs تاعنا عجيبة غريبة. ونروحوا نزيدوا حوالي 100 غرام، هذا pop cheese هدايا فيها 600 غرام، حنا نروحوا ناخذوا واحد 100 غرام برك، ولا ديروا اي فرماج يكون عندكم، المهم تاكدوا من البنه تاعو ماشي الملح اللي يغلب على الفرماج، وانما الفرماج اللي يكون بنين هذاك. Sinon لهنايا ضربته bien ب le bras mixeur تاعي، ونروح مباشرة نديرو في كاسرونه، نعطيلو غير يبدا يسخن نكمل الخدمة تاعي. يعني نشوفوا سخن بدا راح يدير هذوك ال bubbles هذوك، نروحوا نكملوا الخدمة تاعنا في هاد la sauce البنينه، sauce fromage بزاف بنينه. شوفوا لهنايا هكذايا، يعني شتوها غير دخلت سخانه. نروح ندير هنايا مغرفه كبيرة تاع مايزينا، نزيد لها زوج مغارف ولا ثلاث مغارف قسمه دوبلي برك تاع الماء، نضيفها مباشرة إلى هذاك الخليط تاع الحليب والفرماج هكذايا، نعطيها غير شوية هكا تقعد في الفرن، نشوفوها حكمت روحها، خدات القوام اللي راني نحوس عليه اللي راكم تشوفوه فيه. وبلا ما ننساو يعني les sauces fromage كل ما يبردوا كل ما ياخدوا قوام ثقيل وقوام شباب وبنين. هاي ليك لهنايا الحاجة الاولى اللي نبداو بها les tacos تاعنا هي la sauce fromage هذه البنينه، نحطوها على جنب ونروحو نخدمو la farce. هاي ليك la farce تاعنا واش فيها؟ فيها poulet haché، فيها الثوم، البصل، معدنوس، فلفل الكحل، الكركم، الزنجبيل، وشوية رشه خفيفة تاع الكمون. وهنا اللي يحب يديرها واللي ما يحبش ما يديرهاش، اللي يكون عنده spécial poulet انه ما كاش عندنا. زدت شوية تاع الزيت لهنايا ونروحو نخلطوها كامل هكذا. Bien sûr الملح ولا جومبو ولا كل واحد واش يحب يبنن les sauces او لا عفوا la farce تاعو. ونجو لهنايا نطيبوها à petit feu البنات، ما نديرو لها والو تاع الماء. السر تاع les sauces تاعنا ولا عفوا les farces تاعنا، راني لاتية معكم ولا تيبدا راني نشوف فيهم واش راهم يديروا الحركات تاعهم، راكم تعرفوهم. لهنا بعد ما طابت لي نخليها تنشف مليح من الماء ديالها، ونضيف لها حبيبه، زوج حبيبات، ثلاث حبيبات، البيض اللي عندكم، ناخذ فيها وندو هكذا غير شوية، ما نخلوهاش طيب، يعني نخلوها برك شغل تنحي برك هذاك الصفار تاعها ونحوها. قد ما تعرفوا البيض يعني قد ما يكون خضر في les farces تاعنا قد ما يكون بنين ويزيدهم بنو. ما تنساوش رايحين يطيبوا من بعدا ال gratiné رايحين ندخلوهم في الكوشة، والاخرين رايحين نديروهم في la panineuse تاعنا ولا في la tôle ولا واش عندنا. هنايا هاي la farce ال fromage تاعي هدايا les sauces لي هنا sauce maison كنت déjà خدمتها معكم plusieurs fois، sauce algérienne، sauce mayonnaise algérienne، وكنت درت هذيك دوكاتيك معكم تاع الفرماج. البطاطا هنايا شوفوا قطعتها des carrés باش يعني même تعطيني la forme شابه les sandwichs تاعي. هنا الخبز ما لحقتش، كنت رحت ضيفه برك لدارنا عشيت ندير في العشاء ما لحقتش ندير الخبز، alors رحت شريته، mais je préfère bien اللي نخدمه في الدار يجي الف مرة بنين على هدايا. هذا يعطينا شغل تاع برا كيما اللي يخدموا به برا، mais je préfère bien تاع الدار يجي بنين بزاف. واني حطيت لكم الوصفة، دخلوا في القناة وشوفوها والناجحه وجربوها بزاف يا البنات، واللي جربتها ما استغنتش عليها ما دارتش وصفه واحدة اخرى. نديرو هكذا تعرفوا les sandwichs تاعنا، ال frites، la farce، درت مع الاول la sauce algérienne، نزيدو نعمروها نفرمجوها مليح باش تجي مفرمجه، وكل ما تجي مفرمجه تجي بنينه هكذا. هنا كاين اللي ما عندوش هادوما تاع ال carré يدير fromage râpé، ما يديرش كامل parce que déjà رانا دايرين sauce fromage، ونغلقوها بالطريقة المعتادة تاع les tacos. نوجدو كامل les tacos تاعنايا. لهنايا زيدو نخدموا حبه واحدة اخرى هكذا la sauce maison تاعنا ولا sauce algérienne، les frites، la farce fromage هذاك اللي خدمناه la sauce fromage و fromage portion ولا fromage râpé، ونغلقوا le fromage هذا carré، ما درتش portion، عفوا درت هذا fromage sandwich. نغلق و même temps هذيك ال frites carrées تزكي les sandwichs تاعي، يعني شغل يجي ساندويتش تاعنا شباب لداخل معمر وما نكونسوميوش بزاف بطاطا. شفتو كي نقلو les frites باش نديرو الاخر، يعني نديرو حتى 2 كيلو بطاطا في 8 تاع باش يجينا معمر. mais هكذا كي تقلوها des carrés وقلوها شابه صفرة تجيكم هايلة ان شاء الله. هاي ليك لهنايا نكمل كامل انا les sandwichs تاوعي ولا les tacos تاوعي، ونرجعوا نشوفوا كيفاش رايحين نخدموهم ان شاء الله. هاي لك انا نوجدهم كامل ومن بعد تيك نكملوا خدمتنا à l'aise. دوكا تيك اللي رايحين نديروهم gratinés كيما انا خرجوا لي 8، الكمية اللي حضرتها من la farce خرجوا لي 8. دوكا تيك انا واش راح نغراتيني هذيك la sauce fromage اللي كنا خدمناها نيتاليو بها كامل les tacos من الفوقه هكذايا باش يجينا bien ويجي شباب من الفوقه. en même temps la décoration اللي نزيدوها من الفوقه ولا هذيك la garniture اللي نزيدوها من الفوقه راح تلصق وتشد روحها، خير من اللي يديروا له البيض وخير من اللي يعاودوا يجوزوه ثاني في البيض. كاين اللي يعاودوا يجوزوا في البيض. انا هذيك الوصفة يعني جربتها وان شاء الله نعاود نسيها معكم وتشوفوها، تاع اللي نعاودوا نغطسوه في البيض و في البيض مع la chapelure et tout من شغل ماشي vraiment انا نحب هذايا عليهم هذاك على هذاك اللي نديروا له البيض والاخر. je préfère bien هذا تاع la sauce fromage نزيدوا له هكا حبيبات صغيورين تاع الطرشي. دوكا الطرشي راه متواجد عندنا، دوكا ما كاش خضرة، ما كاش يعني صيف وشتا كاين الخضرة هذه الموسمية، même في الطرشي في الشتا نلقاوه على راسو، même الباذنجان، même يعني كاين خضر نلقاوها. المهم واش نحتاجو هنايا comme garniture لهاد les tacos تاعنا، درت شوية maïs، درت شوية تاع طرشي كيما شفتوا مع اللون. نحبوا نلونوا الطرشي نديرو ما بين صفر وحمر وخضر كيما قلت لكم خضرة، قلت لكم باش تخلوهم toujours عندكم. اشرو حبه صفراء، حبه تينيه، حبه حمراء، حبه خضراء، يكون متواجد عندنا toujours. هادو كامل نقطعوهم des petits morceaux ونديروهم في ال congélateur. من نسحقوا هكايا des trucs اللي يحتاجوا la décoration كيما كاين خبز، هذاك خبز التوابل ولا يعني حاجة اللي تحتاج نحتاجوا طرشي coloré، نجبدوا كمية من الفريجيدير ونلقاوها toujours متواجدة عندنا. على بالنا شوية غالي الطرشي الاصفر والاحمر والتشيني هادوك اللي جايين هكا منبلين هادوك. alors واش نديرو حنايا؟ التشيني الاحمر دوكا راه متواجد، التشيني والاصفر هو اللي ما نلقاوهش toujours. alors نشرو ونخبو لهاد الحاجات. دوكا تيك انا لها تاني fromage râpé، fromage râpé تلفت لي الهضرة. شبعوها bien من الفوقه وديروها في الكوشة على درجه 180. je préfère bien تشعلوا ال four مليح يسخنوه، ومن بعد تيك ديروها غير من الفوقه، من تحت تحمر وحدها ومن الفوقه وحدها. هكذا شتوني كملت كامل بعد ما بانينيتهم هادوك الربعه اللي كانوا قاعدين لي. les sauces اللي نحتاجهم هما la sauce algérienne ولا مايونيز ولا sauce maison. وجدت درت انايا تاني الكيتشوب والهريسه، وهام ليك les tacos تاوعنا البنان اللي شوفوا vraiment ما خلاونيش نصورهم، ما خلاونيش، درتهم لهم وحصلت يعني بنه. وما عندي ما نقول لكم البنات، جربوا هاد la crème اللي خدمتها لكم اليوم، وجربوا الطريقة اللي خدمنا بها les sandwichs تاعنا، الف وصفه les tacos. بصح هذه سهلة بسيطة وما راهيش يعني مكلفة، وخير من اللي نروحوا ناكلوهم برا. يستقام لنا هذا الساندويتش الرخيص كامل راهو 40000 35000. حنا je préfère bien نديروهم في الدار هكا لوليداتنا، surtout في فصل الصيف هذاك واش يحبوا. انا نقول لكم دوكاتيك شوفوا معايا كيفاش جايين مفرمجين وبنان لداخل. ان شاء الله تروحوا تجربوهم وترجعوا les commentaires وتقولوا لي رايكم بكل صراحة في هاد les sandwichs. انا نقطع لكم دوكاتيك هذا سخونة ويشلفط، ما قدرتش نقطعه برك باش نشارككم لداخل كيفاش جا. باش نقول لكم بنه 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 عظيمة هذيك la sauce fromage. او قال لكم اكرم ما يكذبش، يقول لك. الحقيقة على السنة الاطفال. هاو قال لكم un délice il est très très bon، جربوه ورجعوا ليا. اللي زار القناة اول مرة فضلا وليس امرا دير الاشتراك في القناة ويفعل الجرس هكا يوصلكم كل جديد، وانتم كامل ديروا لي هذاك ال j'aime رجاء رجاء فضلا وليس امرا، وعاودوا رجعوا لي les commentaires. هيا الى اللقاء، دمتم ودام الخير والحب والود بيننا، الى فيديوهات لاحقة ان شاء الله.